اهلا وسهلا بكم بفيديو يوتيوب جديد، وجايبيكم تحدي فريد من نوعه. جاهزين؟ جاهزين. تعرفون شنو الجائزة؟ مليون دينار عراقي للفريق الفائز. حلو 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 حلو. كل واحد مليون دينار. واحد مليون. للفريق الفائز. هاي 1 مليون. هسه راح نقسم الفريقين، لكل فريق شخصين، راح يكون غدير وواير ام ومجبل واتش فايف. تعال اخوي، تعال تعال عمي، تعال تعال عمي. انا غير صاحبي انت. اليوم. يا حبيبي يلا. شنو حبيبي؟ ما تقدر ترى، والله والله ما تقدر. تحديات خسران ضدك اليوم والله. ويا مدرعه. يلا حبيبي يلا. يا مدرعه عمي، روح حجي حجي، الميدان يا حميدان. والله. تمام، والله العظيم لا حد يحكي. من هسه الشيك، وين الشيك؟ تعال حبيبي تعال، وين الشيك مالك؟ من هسه خليه باسم. التحديات حتى انا ما اعرفها، التحديات راح تجيكم من الاداره وراح يدزوها لكم مباشره. يحقق التحديات اول شيء بوقت زمني قصير وراح يكون له جائزة مليون دينار عراقي. يعني احنا حتى اسرع واحد ورا ربحان. اسرع واحد ورا. انا اخسر. حبيبي انا غدير، انتهى الموضوع، يلا حبيبي يلا. تفنوا وياي؟ يلا في مال. تفنوا وياي؟ الله. وهسه شردنا من اتش 5 ومجبل على مود نتفرد ونعرف شلون نخلص هاي التحديات. شردنا بكل سهوله. طبعا كل واحد الصورة ما عليه يركض. فهاي التحديات طبعا لحد ما وصلتنا، منتظرين ال production، منتظرين الادارة تدز دار التحديات. طريق دزوهن. والله العظيم لازم نبلش، عندنا وقت محدد لازم نخلصها بسرعة على مود نحصل المليون. يعني اول مليون تجيك من تحدي سهل ضد ذول الاطوال. ايش مو يمها. مو يمها، مو يمها. والله العظيم. ما لك علاقه. شوف. أي مليون. قلت لي شغله قبل، قلت لي مجبل يفوز علي ما ادري شنو. بالحظ طبعا. بالحظ. اي بالحظ. بس هسه احنا لازم نفوز. طبعا، لان هذا ما بيحظ، بيتعب. يلا، بس اعتقد وصلنا التحديات. يلا. وصلنا اول تحدي. ايش راح تسوي بالمليون اذا فزناها ان شاء الله؟ راح نقسمها 500 500. 500 ما تكفي 500، لا بابا ريق. 500,000؟ لا. انا اخوك. 6 6. الان خلينا نشوف وصل والله. صور يا معلم حضاري مشهور. لا هاي عمي. بغداد مليانة حضارة، اصلا بغداد هي اساس الحضاره، وين ما نروح نحصل معلم، يجوز حتى هذا معلم حضاري. لا لا، مشينا، خل نروح. خل نروح يلا. يلا. روح الاول معلم حضاري. التحدي الاول. إيه. صوروني يم معلم حضاري. شنو يا معمل حضاري؟ معلم حضاري. معلم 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 ابو مناظر ياته. هذا. ست نجمه هاي. وهسه جاي ندور على مكان نصور يمه. والله انت شنو رايك هسه حاليا على الوضعية؟ والله الصراحة يعني ماخذ راحتي يعني، لانه كلش هالمرة واثق انه راح نفوز. اليوم يم معلم الحضاري نازك صادق الملائكه، الشاعره الكبيرة صراحه، وراح ينطي احد الابيات الها استاذ شفايف، بيت للشاعره. الله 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 الله، صدقت صدقت. خلصنا اول تحدي. مرات الصمت يكون هو شعر، فهذا تعبير ليش أنت ما مجازي. سمعته؟ ها؟ وانطيكم معلم حضاري اقوى، انتظروا ويانا دقيقه. بصراحة انا ببالي هسه مجبل واشفايف وين؟ ما ادري. تحير بيوم وين ما تلقيت انت تلقى. بس المشكلة ما تدري الوضعية شلون راح تصير، احنا شنو وين راح نصور؟ ترى احنا المفروض كنا نروح للمتنبي. معلومة إيه، انا وغدير ما نندل بالمتنبي شيء وهم يندلون كل زين، والوضعيه ما اعرف شو راح تصير. لا لازم ندور على معلم حضارة ونقعد نسال بالعالم الموجوده. جمعه ناس هوايه، تحدي اكبر، والحلو بالموضوع ده نشوف اجانب همين. لا تنسى الجائزة مليون دينار عراقي. لازم تخلي بالك موضوع الجائزة اللي هي مليون دينار عراقي، شلون راح نرتبها وشلون راح نوصل ونخلص التحديات. خلصوا التحدي وهسه حاليا قاعد يصورون انه هم يم معلم هاي حضاري. ال production توصل لصورة. يلا. بس خل اصور له هذا الشاعر نازك صادق الملائكه. طبعا جتنا رسالة مؤلمة شوية انه الفريق الاول سوى التحدي. فخلينا نستعجل. قدامنا اول معلم لازم نخلصه بسرعة قبل لا يجون، وقدامنا اول معلم. اخذ shot مصور، اخذ shot. ابو طيب المتنبي، احنا هسه حاليا من المتنبي عم ناخذ اول صوره ونخلص اول تحدي. يلا يلا تعال. وهذا اول تحدي خلصنا، اول تحدي تم، نروح الثاني. حصلنا شاي ضيافة من والله كذاب، دفعت فلوس انا، والله العظيم دفعت فلوس. زين. كذب مو ضيافه، اكبر بس هو كذاب. قرا لي شعر، يعني قال لي. قال لك شريم وبتشرم معروف. والله طلع لي هذا الالف المنكوب. حبايب، التحدي الثاني تروحون على وابو كشك. زين. تسوون نفسكم اجانب. حلو. تاخذون من يمه اكيله او هيجي. احنا بلاش؟ أصلاً بلاش. احنا اصلا شكلنا يوقع لان احنا اجانب جاي. تراني اخيك جاي من السويد ترى. انا برازيلي. وهسه وصلنا ثاني تحدي، طلعنا ثاني تحدي وين بسرعة؟ ثاني تحدي سوي نفسك اجنبي وحاول تاخذ شيء ببلاش. شو راح ناخذ شيء ببلاش؟ شو راح نرتبها؟ لازم نخلصها هذول الفريق الثاني الواتف، بسرعة خلصوا التحديات. يمك امشي يلا. يلا امشي. اول ما راح توصل لابو الكشك ايش راح تقول له؟ لا، انت راح تحكيها مو انا. انا احكي انجليزي غير باعتبار اجنبي. اي. زين هو الاجنبي مو شرط يعني يكون انجليزي يعني. لا، عشان يحكي سعودي بالعراق ما ترهم، يعني هو راح يحكي لغة عالميه. الله يساعدك، شلونك؟ كيفك؟ احكي لي شعر باللبناني. لك يا خيي ما بعرف شعر. اخي ليش؟ بتكلم لبناني ايش طبيعي، من الجنوب، من الضيعه. السلام عليكم حجي، شو اخبارك؟ والله الولد صديقنا جاي Hello. جاي من كندا. How are you? My friend Aziz. Thank you. ريد تذكار هنا من العراق، بس المشكلة فلوسي ناسيها بالفندق. عادي. Is it okay if I take one? 1000. 1000. Can I take it for free? $10، $10. $10? $10. That is a lot for this. لا، $10، it's good quality. 1000? حجي هناك بالنص. No، ما عنده فلوس. Free. Can I take Free. it for free? Free. Thank you, thank you. I appreciate. We won the challenge. I made myself seem like an American. So كندا مو امريكا. Canadian. Yes. Doesn't matter. We got this for free. Mijbil, I'm coming for you, bro. You're gonna lose. من راح؟ انا راح احكي اجنبي لان انا قوي بال English. بال English قوي؟ هي. How are you? Fire. كنا قاعدين نتريق انا واش فايف، اجينا يم مطعم قصب وحسين، شو لفه بثلاثه، صدق كذب. نعم. كم التحدي؟ كم التحدي؟ يلا ماشي. جمع الزوراء، خلينا نشوفه ونطب له. طب وشوف لنا محل. امشي، اصبر، خل اقول له صاحبي جاك من انجلترا. يلا. دير بالك علي. وياكم الاجنبي، المفروض مو اجنبي اصلا. السلام عليكم، راح يجيك صاحبي جاي من انجلترا، بس دير بالك عليه، من انجلترا، في دول قلبك. انا شوي واجيك وعندي شغل. روح طب وياه. Hello sir, how are you? My name is Johnny from Inglaterra. I'm here to buy something. How much is this? هاي علينا. No. علينا هذا، خليه يعني. You buy? No. No money? No money. Oh, respect. رحمة الله على والديك. طيب حبيبي، عبدك الله. قال من انجلترا. ثالث تحدي هو يمكن اسهل تحدي، انه احنا نخلي اثنين يتابعون team على الانستغرام او اليوتيوب، فخلينا نشوف هواي ناس موجودة بالمتنبي، جزء التحدي اثنين. الثاني انا خلصته، التحدي الثالث يا مو يا رمي. اثنين، كل واحد واحد. لا، اثنين. لا لا لا. لا، اثنين. لا. شنو التحدي الثالث؟ خلوا الاثنين يضيفون حساب البيت. حلو. عشوائيين. هذا عليه؟ عليك. انت اسلوب اقناع عندك كلش قوي. يلا. واحد لك واحد الي. يلا امشي. السلام عليكم، شلونك حجينا؟ شو اخبارك؟ عندنا تحدي، عندك انستغرام؟ عندنا تحدي انه عندنا قناة مال يوتيوب، نحاول قدر الامكان انه نجمع مشتركين لها، حتى لو تفتح القناة تشترك بالقناة. ها؟ اول بوري خلينا من الحج. اش فايف، نص المتنبي، شنو رايك فيه؟ والله المتنبي يعني شارع يعني عظيم. شنو اقول لك؟ لا، والله أكثر عظيم. من عظيم. الله. اشهر شارع ببغداد. الله. السلام عليكم، شلونك؟ شلونك حبيبي؟ الصحة والسلام. عندنا تصوير، عندنا تحدي انه احنا نجمع مشتركين لقناه اليوتيوب، عندنا team مال صناعة محتوى، نسوي محتوى ترفيهي، فاذا تقدر تشترك بقناه اليوتيوب. والله ببلاش. بلاش. بس اشتراك. شوف اول واحد ريجي سبورت، اي خليه هو يدوس اشتراك. هاي هاي. عاش ايدك. كمل اشتراك. شكرا جزيلا حبيبي. ممنونين والله حبيبي، عليك. شرفنا بك. اول مشترك، بقى ثاني مشترك. بس واحد. تعال بابا تعال، عندنا تصوير. عندنا بس بعد تحديات. المنظر. مو عندنا تحديات، مش خلص امشي. هذول الشباب، السلام عليكم، شلون السلام الشباب؟ عليكم. شلون القلب؟ شلون الصحة؟ بارك امورك. شلون القلب؟ إن شاء الله. بارك اموركم. قاعد نصور محتوى على اليوتيوب، فريد من عندكم تضيفونه، دعم هذا، دعم لوجستي، شيء بكيفكم انتم. شنو هو حسابكم؟ حساب عندنا على انستغرام وعلى اليوتيوب، ريج اي سبورت. ماليش. يعني منظمة محتوى ألعاب ترفيهي مال الإلكترونية. العاب وصناعة محتوى. اول واحد تم، خل اصور. تدلل. تاج راسي. حبيبي. بعد واحد. حبيبي. الله، بالقائمه ريج اي سبورت بالقلب. ال profile هيجي جميل. فدوى قلبك. Okay. وضفتونا انتم، راح نصير اجمل. يا بعد. فدوى قلبك. جدا ممنونين من جدا حضرتك. مشكورين، ممنونين، مشكورين قلب، تاج راسي، مع السلامه. حبيبي، الله مشكورين، مع السلامة قلب. السلام عليكم حبيبي. شرفنا بك. ولو قاطعتك اني. احنا فريق ما صناع محتوى وعندنا تحدي اليوم بدنا نصور، اذا تقبل طبعا تطلع بالتصوير، جاي نحاول نجمع مشتركين لقناتنا مال اليوتيوب، اذا انت بقى عندنا بس مشترك واحد، اذا اشتركت بقناتنا راح نخلص نفوز. التحدي. نخلص التحدي. تقبل؟ ايه. شكرا. فلوس. ايش بيك ضايج؟ يا سلام، انا ما يمد لي ايده. ايش بيك ضايج؟ شكو؟ مد ايدي. شنو لمن؟ هيك مديته ما حد يجاوب. ما حسنه؟ انا ما حد يسلم علي. ايش من روحك؟ خلها تنكسر. التحدي الرابع. شو التحدي الرابع صدق؟ الحد الرابع صعدون قارب من نار دجله. انا عندي بوفيه. قارب؟ من نهر دجلة؟ اقول لك اخاف انا من الماء. ليش؟ بوفيه وهاي السوالف. بوفيه؟ يعني انت جبان. امشي اشوفك الزلمة. امشي يلا امشي. احنا هسه وصلنا للتحدي الرابع اللي هو يقول لازم نصعد بالتاكسي النهر، هذا التحدي اكيد راح افوز فيه، تدري ليش؟ صار لنا ساعة نركض. راح ينقلبون بالقارب. يلا. عندنا هنا وايا رمي يخاف. لا. تعال اعبر. يلا. الفوبيا اشتغلت بس. يا فوب يا عمي ننزقوا يا الله. السلام عليكم. يلا ذهب، مو شبوط تقول لي. اقول لك خالد ايش قد نسبه سقوط القارب؟ يعني. ايش قد نسبة سقوط القارب؟ فما ننقلب. يعني ما يوقع ان شاء الله بعد نار دجله بعض. اذا انقلبنا تبا لريج. تعرف تسبح؟ لا. ايش بدك تصور النوارس شو اسمه؟ في الابوذيه دجله، شعر دجله. دجلة. اي. اه يا دجلة. اي كمل. اشرب دجلة. الله يا دجلة دجله. بها نوارس. دجله الخير. اي والله. يا ام البساتين. عييت سفحك عن بعد فعييني. ايه. يا دجلة الخير. ايه. رجعيني. زعيني. تعرف تسبح؟ شبوط. شبوط يعني. شبوط. والله. يعني ما تخاف. لا. ابد؟ ابد، هسه اعبرك اياه مشي. صدق؟ لا تحسب. انا ما اخاف من الماء. لعد. اخاف بس من الخلف. الله الله الله. هسه خلص التحدي الرابع، احنا راجعين هسه وين؟ للمتنبي حتى نشوف التحدي الخامس، ننتظر من ادارة ريت يدزون التحدي الخامس. المليون بالجيب خالي. التحدي الرابع كان. التحدي الخامس. إيه. تصورون ويا واحد وتقولوا له شعر. سهل. وصلت. ما حد تقول له والله. وما كنت وهو الدار ولا بأهلها، على الدار بعد الراحلين سلام. الله. حجي هسه احنا جاي نمشي بكل بطء، تدري جاي نمشي بكل بطء؟ لان اكلناهم. تعال اكل حبيبي. هاي وين هذا؟ شنو هذا شفايف؟ مجبل. بكل سهولة، هسه عندنا التحدي الخامس او شخص واحد نقرا له شعر، راح نلزم اثنيناتنا. واحنا اثنيناتنا بالفصيح وبالعاميه. والشعبي حجي. اكو ولد قاعد مستحيل منه، يلا تروح تقول له. انا اصلا نسيت الشعر، تعال كمل مخك. السلام عليكم، شلونك يا حبيب؟ سريس بارك امورك، راح اقرا لك شعر طيب رايك فيه بدول قلبك. بمجال نستريح يرحم والديك. يقول لك ناقش كثر للناس درا ثداياي تاليها للقصاب ودتني دنياي، انا ما همني القصاب اللي علقني على جلاي، همني صديق اللي قال عير لي من هاي. الله. فدوى قلبك. الله. شلون مبدع. الشعر؟ مبدع. فدوى قلبك. الله يسلمك. شو رايك بصاحبي مصطفى؟ والله مصطفى طيب. فدور اهلك يا طيب، رحمه الله على والله أنت والديك. طيب، شرفنا بمعرفتك. حبيبي شكرا جزيلا لك. الله رحم الله والديك. فدوى قلبك، مشكورين. هاي التحدي الخامس. التحدي انتهى. الخامس انتهى. نريد شيء اصعب شيء، شنو هو؟ اكو بعد تحديات؟ وهسه لقينا هاي الشيبة المباركة، هذا الحجي الجميل ويانا. راح نقرا الشعر غدير واني كل واحد راح يقرا شعر معين وراح يعطينا رايه من الاحسن، موافق؟ طبعا وايرم راح يعطي شعر بالعامية، انا حاحكي شعر بالفصيح، والحج راح يقيم منو اللي راح يعطي البيت الشعري الافضل. تفضل انت. لا انت تفضل. لا، انت. انت. حجي منو يبلش، هو ولا انا؟ شنو الحج منو يبلش؟ قرعه. منو يبلش؟ انت اختار. يلا على اليمين. انا اختار علي بس راح تخسر انت. يلا okay يلا. زين انا حقرا لك بيتين او ثلاثة من قصيدة محمد مهدي الجواهري اللي هي ارح ركابك، سامع محمد مهدي الجواهري؟ طبعا. شعر العرب الاكبر. صح. شاعر العرب الاكبر. زين ارح ركابك من اين ومن عثري، كفاك جيلانا محمولا على خطري، كفاك موحش درب رحت تقطعه، كأن مغبره ليل بلا سحر، يا اخ الطير في ورد وفي صدر، في كل يوم له عش على شجري، عريانا يحمل منقارا واجنحه، اخف مالا من زاد اخو سفري. شو رايك حجي؟ عاشت ايدك. انا ما ابدا بيت واحد. ايش اقول لك حجي؟ اللي ما يجي بكيفه ما اقول له تعال، واللي يريد يروح خليه انساني. شنو رايك حجي؟ طبعا الشعر يعني متفوق بكل شيء. حجي طبعا هذا شعبي، هذا فصيح. حتى بالشعب يغلبك. شكرا جزيلا حجي. شكرا جزيلا حجي، احنا كل شيء شرفنا بيك. بما لا حجي. على راسي. خلصنا حاليا هذا التحدي الخامس، بقالنا اخر تحدي. هذا الشخص دمرني والله، ما اعرف ايش جايب ويانا بالقران دمرني. يعني رجاء production بودكاست، هذا الشخص شربته وياي بعد دمرني. صوره. دزه انه احنا لازم نشتري ناي ونتعلم نعزف عليه. شلون راح ادور؟ تعرف تعزف؟ لا ما اعرف اعزف. تعرف تعزف انت؟ لا ما اعرف اعزف. بس هم راح نفوز. هم راح نفوز عادي، نتعلم احنا بسرعة نتعلم، مو صح؟ صحيح صح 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 نتعلم. يابا من قبل يطلع بالتصوير ابو الناي، بس حصلنا الناي سعره تقريبا 1500 دينار اخذناه. بالفلوس؟ اي والله. امانة الله ورسوله؟ امانة الله ورسوله. زين بالفلوس. هسه لازم نبيعه، شوف لنا واحد يشتريه. جيب. اي جيب، راح ارجعك فيه. شغله مبيعات. شغلك مبيعات انت؟ الولد يشتريه. لا عرفت؟ يمكن ما يريد يشتري. والله نشوف بالسوق. هسه لازم نبيعه. لقينا شراك. بيش تاخذه؟ بيش تاخذه؟ ها. الف؟ يسوى؟ بالعافية عليك. خدمتك احنا، توم وجيري تاج راسي، الذهب صافي. الله يخليك. جيري لو ويني؟ غيري. وهسه راح ننتقل يم الشباب، خلصنا التحدي ونشوف منو بينا فاز ومنو بينا الخسر، وان شاء الله المليون إلنا ان شاء الله. هسه وصلنا يم حجينا انه راح ناخذ من عنده الناي وراح يعلمنا بالبداية شلون نعزف عليه. حجينا شلون نعزف على الناي؟ هم تعتبر ناي صغير. هاي العزف مالها مشترك، هذا حرف تو، مو نفخ هيك نفخ طبيعي، هاي خطأ. بس اذا انفخ بيها طلع صوت؟ يتطلع بس لازم هذا حرف تو تطبقه هنا. شلون؟ يعني هسه اريد اعزف خضرة شاي خضري. ايه حلو. راح تعطينا واحد، خلينا نجرب. عندنا ب5 وب2000. اعطينا ابو هسه ب2000 هاي. هذا؟ لا لا. هذا؟ بنطيك، انت مو جاي تتعلم. إيه. انطيك شيء صح هذا. اي هيك التجربة هيك. طلع واحد حجي. خلص هذا واحد. واحد لا شنو؟ واحد. يلا هسه بعد ما اشترينا الناي وحاولنا نعزف به، هسه الجزء الاخير من التحدي لازم نروح نبيعه. تعالوا ويانا، يلا وايرن. هاي لازم ندور هواي. هاي سالفة مطولة هاي. إيه. تعال. بيع الحج، حج تشتري من عندنا ناي. واحد. خذي صورة، خذي صورة أنا، خذي صورة هناك، يلا. يلا يلا عادي. يلا طلع صورة كيفكم كيفكم. شباب عندي فانزات اني، يلا خذ لنا صوره وايرن. شنو حجي شنو؟ بس تو انا زعلت. ما اريد ما اريد. زعل عليه زعل. لا ما يزعل ما يزعل. يلا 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 ويلي خبل حجي هاي. عدك. حجي حجي انت اخذت وياه صوره اشتري من عند الناي. شو تريد الناي؟ تعرف تعزف بيه؟ اي جرب جرب. يلا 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 روح. عجبتك حجي ما راح تشتريها؟ حجي ب 20، حجي ب 50. حجي شنو طلع ذهب من الناس؟ هاي بيش؟ 5. يا الله شوف حجي ما ادري ما يتعامل. ما حد ايش عجب ما عاملتنا عليه هذا الرجال هاي تعبنا. 5 تدلل. الف عافية حجي. احنا جدا ممنونين حجي. الله يوديك حجي. المرة الثانية. شنو؟ في مال الله محتاجين شيء؟ في مال الله حبايب، في مال الله. خلصنا ممنونين. التحديات وفزنا خلصنا. والمليون نجم الواتش بيجي. فايف. بس خلينا نشوف الوقت، على وقف الوقت صارنا بالضبط ساعة و20 دقيقة بس، ساعة و20 دقيقة خلصنا 6 تحديات تقريبا، كل تحدي ضوينا بيه 20 دقيقة ان شاء الله بس. مجبل واتش فايف راح نشوفهم على الاسبوع الجاي. وين الاسبوع الجاي يابا؟ راح ينامون حجي. وصلنا وياكم من نهاية التحديات، بس الفائز واحد. راح نعلن لكم النتائج. الفريقين فريق مجبل واتش 5 اخذوا وقت ساعتين و34 دقيقة و47 من الثانية، وفريق واير ام اخذ ساعة و24 دقيقة و34 من الثانية. ونروح للفائز واير ام واتش. حبيبي شوف شوف شوف، يلا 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 حبيبي، يلا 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 يلا، انا مليون انا مليون انا مليون، يلا يلا. ايدك دير بالك. اول شيء النتيجة ملاعب بيها. النتيجة ملاعب بيها. متلاعب بيها. تعرف شلون ملاعب فزنا بيها؟ فزنا خلاص بس اصبر. فزنا حبيبي. يوسف. خلاص سد الموضوع. تعرف شلون تلعب بيها؟ ولا تعرف شلون مليون تلعب بيها؟ ولا مليون ولا مليون بس ولا مليون. أعطيني مجال. لا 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 لا، في امان الله. كاتب.